السلام عليكم. في هاد الفيديو الصغيره اللي غنشوفو كيفاش نبينو اون فالور ماكسيمال ولا فالور مينيمال دون فونكسيون سور ان انترفال اي. دونك ليكزامبل اللي عندنا هو هاد لا فونكسيون ديفيني سيغ ار. السؤال هو بينو بلي 5 est une valeur maximale valeur au maximal de f sur r. دونك باش نبينو اون فالور ماكسيمال سور ار خصنا اول حاجه نبينو بلي لا فونكسيون غتكون صغر من ديك لا فالور كنقلبو عليها بوغ تو اكس دو ار. هما قالوا سيغ ار دونك خصنا نديرو بوغ تو اكس دو ار. وباش تكون فالور ماكسيمال خصها تكون شي قيمه اللي كتوصل لها اف. هذه هو الفكره ديال فالور ماكسيمال، خصها تكون كتوصل لها. حيت كاين مع نقدر نبينو شي حاجه تكون صغر، مثلا هذه اف دو اكس تقدر تكون صغر من 6 صغر من 100، ولكن 100 ميمكنش نعتبروها فالور ماكسيمال. يمكن نعتبرو 100 ماجور دو اف، شي حاجه اللي كبر من اف وصافي. ولكن باش تكون فالور ماكسيمال خصها تكون كتوصل لا فونكسيون، خصها تكون كتوصل لداك القيمه. يعني فاش غندير داكشي الكراف غتلقاه كيوصل داك البو. يعني خصنا بحال اللي نلقاو بلي 5 خص يكون عنده واحد لونتيسيدو باغ اف. دونك غنبينو النقطه الاولى ان اف دو اكس صغر من 5 بوغ تو اكس دو ار. خصنا نبينوها بوغ تو اكس دو ار. دونك ناخدو اكس كينتمي ار ونديرو الديفيرونس. غنحسبو كان واحد المقام هنا كنعمل بناقص 5 كتخرج ليا هادي خصنا ندرسو الاشاره في الاخر. خصنا نعملو باش ندرسو الاشاره. دونك عندي هنايا x بلس 1 او كاري غتكون توجور بوزيتيف بوغ تو اكس دو ار. عندنا 1 زائد x او كاري توجور بوزيتيف، مع هاد موان 5 كتولي نيجاتيف. دونك اف دو x غتكون صغر من 5 بوغ تو اكس دو ار. دابا هادي النقطه الاولى. دابا نشوفو النقطه الثانيه. خصنا نقلبو على a بحيث f دو a غتساوي 5. cherchons a tel que f de a égale à 5. غنعوضو f دو a بالقيمه ديالها هي هادي. غادي نوحدو الماء، غنشدو هادي نضربوها هنا ونخرجو بخمسة وغنلقاو هاد الشكل هذا. غادي تعطينا هي دي a بلس 1. دونك نتوما تشوفو كيفاش تحلو المعادله ديك الساعات. عندنا a بلس 1 او كاري، دونك تعطيني ان a كتساوي موان 1. دونك عندنا f دو موان 1 égale à 5 و 5 كبر من f دو x. دونك هاد f موان 1 راه كبر من f دو x بوغ تو x دو r وكتساوي 5. دونك حققنا الشرط الثاني. ainsi 5 est une valeur maximale de f sur r. دونك نعاود باش نبينو فالور ماكسيمال sur un intervalle i خصنا نبينوها تكون صغر منها وتكون عندها وديك البوان تكون عندها واحد لونتيسيدو. راه 5 هو اللي فالور ماكسيمال ماشي ا. نعاود راه 5 فالور ماكسيمال خصو يكون هو ليماج ديال واحد. لا راه ا ماشي هو ليماج، هو ماشي هو الفالور ماكسيمال، وانما اف دو ا هي لا فالور ماكسيمال دو اف سور ار. بعض المرات كتكون غير سور ان انترفال اي. دونك هنا عندنا سور ار كامله 5 est une valeur maximale. دونك باش نبينو سور ار خصنا نفيكسيو النقطه الاساسيه، نفيكسيو لو فاريابل ونلقاو لينيغاليتي بوغ تو اكس دو ار. النقطه الثانيه نقلبو على واحد لونتيسيدون ديال 5. يقدر يكون عندك اكثر من اونتيسيدون، المهم في نفس نلقاو شي واحد. ملي كنلقاو هادي كنلقاو اف ديال موان 1 كبر من اف دو اكس. دونك نقدر نقولو ان اف موان 1 est une valeur maximale، ولا نقولو 5 est une valeur maximale دو اف سو ار. نفس الحاجه بالنسبه للفالور مينيمال. الفرق اللي كيتبدل هنا كانت اف دو اكس تكون صغر من 5، الاخرى تكون كبر من شي حاجه. نفس الفكره نفس الحساب. دونك شنو خصنا نديرو الديفيرونس. دونك هنا خصنا نعرفو كيفاش ندرسو الاشاره، وهنا خصنا نعرفو نحلو معادله. هادشي هو السؤال اللي كيكون. السلام عليكم.